السلام عليكم. كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو كاع مزيانين في العائله ولا فامي والاهل، يا رب يلقاكم هذا الفيديو كاع مزيانين وكاع في احسن الاحوال ان شاء الله يا رب. بغيت نقدم لكم المسمن على طريقتي، ولكن قبل ما نقدم لكم المسمن كنتمنى تشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس وديروا الجيم باش ان شاء الله يعني نزيد ان شاء الله نبقى ندير لكم وصفات اخرين زوينين ان شاء الله. عندي بزاف ان شاء الله ما يتقدم. كنتمنى المهم يبقاو يعجبوكم الوصفات ديالي ودعموني باش ان شاء الله نزيد في الوصفات في لو تستافدوا مني وخير شويه ان شاء الله. المهم غادي نوريكم هذا النهار المسمن على مسمن على طريقتي انا اللي كيجي زوين وكنديرو بالقاوقاو. غادي نوريكم. عندي نص كيلو هنا نتاع فورس تاع الدقيق، وعندي هاد الغرفيه، يعني هاد الغرفيه هكا معمره بالفينو، وعندي القاوقاو انا شريتوها هكا مهم شويه هو غليظ، ولكن الا قرملتوه شويه يعني درتو شويه نتاع الزيت فوتوه هكا حمرتوه وطحنتوه في الدار حسن. انا شريتو هكا شويه غليظ، المهم الا كان رقيق شويه مزيان، مي حتى هكا مزيان هكا. مهم هذا القوقاو محمر هكا. وعندي الزبده هذه هنايا، هذه الزبده تاع التوريق. الزبده الا بغيتو المسمن يجي مكرمل وكيتفتت هكا وزوين، ديروا الزبده تاع التوريق اللي كنورقوا بها، كنديروها لاباط فوتي والعجين مورق. هذه هي اللي غادي ندير انايا، هاد الزبده. عندي واحد فاني، واحد السكر، واحد جليفه نتاع السكر هكا، واحد المعلقه يعني صغيره هكا نتاع السكر باش ما يتخطف الناش، وشويه نتاع الملح. المهم انا غادي نعجن في العجانه، يعني غادي نعجن في الروبو. اللي ما عندوش الروبو يدير هاد المقادير كاملين. انا الزبده غادي نورق بها، يعني ماشي نديرها في المسمن، غادي نورق بها. غادي نديرو نص كيلو نتاع الدقيق نتاع فورس، ونديرو هاد الغرفيه نتاع الفينو، جليفه نتاع السكر، غادي نوريكم قدامي هنايا باش ديروه مزيان. غادي نقلب بسم الله سمحوا لي. وهاد الجليفه نتاع الغرفيه نتاع الفينو وزلافه، وهاد الجليفه تاع السكر. عرفتي الفاني، واحد الخنيشه تاع الفاني كيجي فيه زوين، كيعطيه مذاق زوين. خنيشه تاع الفاني والملح. المهم راك عارفين المقادير، كل واحد كيعرف المقادير ديال الملح. هنايا غادي نخلطهم انا في الروبو بالماء شويه دافي. اللي ما عندوش الروبو، الا بغيتو العجين يجيكم يعني بحال اللي دلكتوه بزاف ديروه شويه بالعجين بالماء دافي، تعجنوه بالماء دافي، تجمعوه شويه. الا ما تجمعوه يعني الا ما كيتجمع هكايا، ابخي ديروه في البلاستيكه وتخليوه حتى 30 مينوت حتى الساعه، ما كاين مشكل. من توليو تدلكوه واحد الدلكه هكا خفيفه وتقطعوه، كيجي عرفتي كيتجبد معكم ويمشي كبير، واخا تقطعو من صغار كيوليو كبار. هذه هي الطريقه باش تبقاو ديروا المسمن. اللي ما عندوش عجانه راه في الساعه ما شاء الله، راه في الساعه كيوجد. المهم خليكم معايا نعجن المسمن نوريو كيفاش غادي نكملوا ان شاء الله. دابا غادي نوريكم، شوفوا العجينه كيفاش جات ملسه. شوف كتجي كي لاستيكه، كديروا لها شويه ما دافي وتدلك مزيان. المهم العجينه ديالي تعجنت هنايا، وهنا عندي هذاك الزبده المرقه اللي ندوبها دابا في الميكرووند، وعندي الفينو اللي غادي نستعملو للتوريق، والزيت باش غادي نورق، باش غادي نطلق العجينه. وعندي هنايا خماره نتاع الكاطو، المهم خماره نتاع الكاطو، خماره يعني غادي ندير اي واحد شويه. المهم غادي نوريكم كيفاش غادي ندير. غادي ندوب الزبده، دوبت الزبده ها هي دوبتها. المهم غادي ندير فيها الفينو، غادي نديرو واحد البوماد باش غادي نبقاو نورقو الاخر. ندير فيها الفينو هكا واحد نص غرفيه، نزيد واحد نص الراس نتاع المعلقه نتاع صغيره هكا نتاع القهوه، نص هكا.
وغادي نحركو، غادي تكون نحرك حتى ندير بوماد بها نبقى ندهن في الوسط. ملي كديرو هكا راه كتجي زوينه، خصما تبقاو ترشوا وديروا هكا حسن ونحركوها مزيان حتى دير الخروج، راه كيشرب من بعد كتشرب ديك الزبده. انا جبت هاد الصينيه درت فيها شويه الزيت ونبدا نقطع. غادي تقطعوهم صغار باسكو غادي نديرو جوج في واحد، تقطعوهم هكا صغار. العجينه راه دايره بزاف ما شاء الله. المهم هكا قطعوهم صغيرين باش ملي كيتمشاو كتسرحوهم، تبقاو تسرحوهم كيجيو كبار. وانا غادي نديرهم صغيرين هكا، نوريكم كيفاش غادي نديروهم. المهم صغيرين، شحال ما صغرتو فيهم شحال ما مزيان يعني. وانا عندي المقيله غادي نديرهم في المقيله عندي هي صغيره، بس ديروا الحساب على حسب المقيله ديالكم. عندهم مقيله ولا شي حاجه اللي كيدير فيها صغيره يدير على حساب يصغر، باسكو غادي نديرو جوج وحده يعني وحده في وحده ان شاء الله. وما غادي نكمل هاد العجين كامل ونوريو معكم باش نبقى نورق هنايا باش نبقى. انا غادي نبدا دابا نسرح معكم. انا غادي ندير على البلوك طرافاي ديالي راه ممسوح وغسلتو كلشي، نبدا نسرح عليه. نبدا نجبدي بالوحده ونسرح، وغادي نسرح وحده قدامكم باش تشوفوا كيفاش غادي ندير لها. بسم الله. المهم التسريحه نتاع المسمن يعني الدور هكا، ديروا الزيت هكايا شويه كيجي مبوق هكا فيه دوك الشكيوات هكا، تعرفوا بلا زعما العجينه مدلوكه مزيان وتمشي معكم مزيان. ملي نسرحها هكا يعني نسرحها ومسرحها مزيان سورتو مع الطرف، نورقها مزيان ونبدا. انا كنخدم بيديا راكم عارفين. المهم بسم الله كتخدم باليد. نبدا نورق، ندير هكا في هاد العجينه هكا فيها الزبده، فيها هذيك الخماره اللي تزيد تورق من اكثر، فيها الزبده نتاع التورق اللي كتعطي واحد القرمشه الاخر زوينه. المهم ندير مزيان انايا، ندير مزيان هاد الاخر، ندير لا كريم ونرد شويه القوقاو، نحرك شويه هكا القوقاو ونولي نجمعها. من غادي نجمعها شوفوا غادي نهزي مع الطرف وندير لها هاك، مع الطرف وهاك، مع الطرف وهاك باش ترجع لنا يعني مدوره، مع الطرف وهكايا هكايا هاكا اللي غادي تجي. شفتوها كي جات يعني بقيت كنجمعها مع الطرف، نجمعها مع الطرف ونرد. غادي ندير معكم الدوزيام تشوفوا عاودانيك، ونخلي هذه مع الطرف ونولي ندير وحده اخرى. غادي نوريكم عاوداني كيفاش نديروا لها هذه. بسم الله. نسرحها هذه عاودانيك، نسرحها هكايا. ملي كتكون رقيقه هكا تكون مرقه لداخل، من تحلوها مرقه. غادي نبدا ندير هاد الكريمه نتاع هي راه شربت كامل. غادي نزيد لها شويه الزبده من بعد، انا داك الفينو كيشرب بزاف الزبده. وندير لها القوقاو، وهذيك اللي كنا عدلنا ها هي نوريها لكم. هذيك اللي كنا عدلنا غادي نديرها في الوسط ونبدا عاود نجمع عليها مع الطرف، نجمع مع الطرف هكا هكا. المهم نخليها تطلق، ما تخافوش عليها الا كانت تقطعت ولا ها هي. من غادي نبقاو نديرو لها هكا نديروها يعني نديروها نبقاو نعدلوها حتى تولي مدوره هكا شويه. ما غادي نخليها ترتاح باش تساعدني بلاتي. ندير معكم واحده اخرى عاوداني باش تعرفوا مزيان كيفاش ورقتها. هنايا المهم هاني دوبت الزبده في الاول، ذوبوها مزيان
في الثاني يعني سبا كندوبوه، تخليوها شويه هكا، نزيدها على داك الفينو كيشرب بزاف، يشرب زعما داك، يشرب الزبده يعني ما يخليهاش يبقى ناشف. لكن الا زدتولو هكا تزيدولو تردوه عاوتاني الكريمه راه كيولي يشرب عاوتاني. وندير نكملو به يعني العجينه. المهم نكملو هنا قدامكم العجينه الدوزيام. انا كنسرح غير بالزيت ماشي بالزبده، غير بالزيت. الزبده كنديرها غير في الوسط. واخا يعني تقطعت لكم هنايا، سرحوها منا مع هاد الجناب ولا وسقوها، المهم راكم تعرفوا كيفاش ديروا لها. غادي نسرحها هنايا ونورقها مزيان. هي ديك الكريمه شتيها كتساعد كثر كتكون قاصحه، كتجي شويه هكا كتساعد. نبدا ندير شويه القوقاو، شويه الشو، ونبدا نجمع الدويره. نديري هكا، شوفوا هكا، نولي نجمع حنايا، نولي نجمع هكا مع الطرف يعني هكا وهكا. نخليو هذه مع الطرف ونسرحوا واحده اخرى. نسرحوها هكا مزيان باش نديرو عاد الاخرى في الوسط. نديرو لها هاد لاكريم هكايا، ندير لها شويه القوقاو. غادي ندير فيها هاني تاع الوسط عاوتاني هكا، ونبداو نجمعو ليها، نبداو نجمعو ليها هكا. تديروا لها دائره، واخا عندها القناه هي راه غادي تعدل ابخي. غادي نخليهم هادو شويه يرتاحوا، غادي نوريك كيفاش غادي نطيبوهم دابا. هنايا داك المقله ديالي تسخن، غادي ندير فيها شويه زيت. ما تخليوش مسمن بزاف، كتبغيو تقرصوه تبداو تهزوه يبدا يسيخ. مع حنا درنا له شويه ما دافي، ما تخليوش زعما كتقرصو. انا كنكون موجوده المقله كنقرص كنبدا نحط باش ما يسيخش وما نقدوش نهزوه حتى ليعذبنا يعني. المهم غادي نحط معكم وحده يعني تشوفوها دابا. غادي ندير شويه نتاع الزيت، انا درتها في المقله، شويه نتاع الزيت غادي نحطو. ملي كتكون هكا المقله راه تصاوبوها كيما بغيتو نتوما. هكا انا كندير ونبقى نعدل بيدي. نبدا نجهز لها شويه، غادي ندير معكم وحده في المقيله، وحده ندير في هذاك حنا نقولوا له مسخر، كاين اللي كيقول له يمكن ما عرفتش شنو السميه ديالو، ملي غادي تشوفوا غادي تعرفوا. حنا كنقولوا له مسخر والناس ما عرفتش كيفاش ندير. غادي نوريكم وحده اخرى عاوتاني كيف هذاك مسخر باش نشوفوا كيفاش تجي. انا غادي ندير وحده في المقله وحده في هذاك، بتكون كبارات، واخا صغرت جاو كبارات شويه. المهم ها هو المسمن ديالنا كملتو. هذه درتها بالعسل والاخر شوفوا كيفاش كيجي والتقرمش، يعني كتسمعوا كيفاش كيتقرمش. شوفوا كيفاش كيجي زوين وفيه الداخل القوقاو. هذه راني خليتها هكا، وهذه راني درتها كوفيتير نتاع الفخاس، حتى هي راه كيجي رائع الداخل. داك الزبده نتاع التورق كيجي زوين. درت هادو مدورين، كاين هنا مدورين
وكاينين هادو اللي خليتهم هكا وهادو اللي درت فيهم العسل. المهم ان شاء الله يكونوا عجبتكم الوصفه وجربوها، والله راه زوين ملي كيجيب بالعجين مورق. الا كنتو ما باغيينش زعما طيبوه في الفراح هكا، طيبوه في الفران، حتى في الفران راه كيجي زوين. ديروا وحده في وحده وطيبوه في الفران. انا نعيا ما ندير المسمن صغير كنكبرو، ما عرفتش علاش كنديرو كبير بزاف، ما عرفتش علاش. المهم ان شاء الله يعجبكم المسمن ديالي هكا، وجربوا هاد الوصفه ان شاء الله وتنال الاعجاب ديالكم. تبقاو تجربوها هكا في الكوتي للولاد وكلشي مع العسل. شوفوا كيفاش جا، والله شوفي جا مورق هكايا. ديك الزبده كتورقو ويتقرمش، كيبقى هكا هذاك التقرميله ديالو كتبقى معاه. المهم زوقوه بالكوفيتين تاع المشماش كيجي زوين، وعليه القوقو كيجي زوين، ولا بالعسل درت حتى هنا العسل. ونخليكم على خير، وان شاء الله تعجبكم الوصفه ديالي. خلاكم هذا الفيديو على خير. عليه السلام عليكم.